الحمد لله عمر الخلق بفضله وانكرهم بوابل السحاب وعمهم بنيله ولطف بهم عند النوائب. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ند ولا صاحب، واشهد ان محمدا عبده ورسوله كريم الاصل عظيم المشق الله. فاتقوا الله رحمكم الله، فالتقوى افضل المكاسب واجزل المواهب. اسروا على انفسهم لا تقربوا من رحمه الله، ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور. ولسان المسلمين يقول